ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ معايا أيمن تاني. طبعا اتكلمنا عن اليورو. بس المرة دي بقى حبيت نتكلم عن يعني حاجة شخصية أكتر يعني بأيمن، وإن احنا نتكلم عن يعني ايه تبقى مراسل في اون سبورت. ايه اللي بيحصل، ايه المواعيد، بتقابل مين، كل الكلام ده. فأنا عندي كده كام سؤال، وطبعا لو حد فيكم عنده كام أسئلة أكتر من كده سيبها لي في الكومنتس وأنا هسألها لأيمن وهقول لكم على طول. نخش على طول. أنا كنت عايز اسالك ايه اخبار المواعيد، يعني مواعيدك كمراسل بتبقى ايه؟ لا، هي شغلنا ما فيش مواعيد. يعني انت طبعا مش مشبه بالدكاتره، طبعا الدكاتره دول حته تانية. بس انت يعني دايما اون كول. انت عندك النهارده مش لا يعني مثلا النهارده ما اعرفش انا عندي ايه بكره، الا لو في سكادول ماتشات نازل مثلا بالاسبوع. انما مثلا الاوردرز بتاعت كل يوم، مش عارف النادي الفلاني تعاقد مع لعيب جاي في المطار فانت هتروح المطار تستقبله. اللعيب الفلاني عمل عمليه فانت هتحاول تروح المستشفى عشان تقابل اهله ولا تقابل مش عارف مين. حاله وفاه فانت بتروح تغطي في عزا ولا جنازه. اعداد مظبط لقاء مع لعيب مثلا هو اليومين دول الناس بتتكلم عليه عشان متالق. الموضوع طبعا في بطولة كأس العالم بتاعت الهاندبول كان انك عندك مواعيد ثابتة لانك كنت جوه البابل معاهم يعني. لا، الهاندبول كانت مختلفه، انت مقيم مع المنتخب جوه البابل، فانت يعني شغلك كله بتعمله جوه الاوتيل. انت ما ينفعش تطلع بره البابل دي الا بعد نهايه البطوله. فالموضوع كان مختلف يعني، كان انترستنج يعني. انا بالنسبه لي كان ممتع في حته ان انا اصلا بحب الهاندبول من وانا صغير، بحب اتفرج على ماتشات المنتخب في بطولات العالم والاولمبيك جيمز والحاجات دي كلها. فانا كنت معاهم يعني اكتر من ان انا مراسل كنت مشجع. يعني انا في الماتشات عايز اقول لك ان انا اتطردت من الميديا ستاندز مرتين في ماتش سلوفينيا وماتش الدنمارك. بتجنن، كنت بتعصب وكان كله. فجالي حد من الناس الفولنتيرز اللي موجودين قال لي معلش احنا اسفين جدا مش هينفع تبقى موجود هنا، الاعلاميين بتوع الدول التانية اشتكوا منك وبتاع، معلش انزل اقعد تحت. فانزل اقعد تحت بقى بشجع بمزاجي بقى، اقعد بقى اتعصب وازعق واشجع وبتاع. ماتش سلوفينيا انا طالع هوا، طالع بقى وشاتي عشان صوتي ضايع بقى من كتر ما انا ماتش الدنمارك كنتش عايز اشتغل. طالع كنت شبه بعيط يعني بعد ماتش الدنمارك ده. من حاجه حزينه من اصعب الماتشات اللي مرت عليا في حياتي، مع ماتش الجزائر بتاع درمان بتاع 2010 اللي احنا ما تاهلناش لكاس العالم بعديه. الماتشين دول من اصعب الماتشات اللي مروا عليا في حياتي يعني. بعديها بقيت اللي هو مش عايز اشوف ماتشات، بقعد شويه كده، لا ما عايز تاخد بريك كده، عايز ابعد عن الكلام ده كله. عايز اقول لك كنت امبارح مع احمد الاحمر بيقول لي انا بعد ماتش الدنمارك ده قعدت 3 ايام في الاوضه ما بطلعش، حاله اكتئاب ما حصلتلوش في حياته. ده المنطقي كان حلم قريب قوي، انت بتعدي تكسب بطل العالم. ولو شفت انت وقتها فيسبوك كل الكوميكس على هانسن ولاندين اللي هم بتوع الدنمارك ان هم بيطيروا وجامدين فشخ وبتاع، فانت قربت قوي وخلاص والموضوع عمال يقرب وبعدين يبعد، يعني يقرب جدا وبعدين يبعد، انت خلاص كسبان فاضل 10 ثواني على تفاصيل يعني تفاصيل صغيره جدا. فهو في الاخر النصيب يعني. بس الواحد كان اللي هو بقول لك كنت معاهم يعني مثلا لما بلاقي بعد الماتشات الاولانيه لعيب مش في احسن حاله ليه قوي، فبتكلم مع مدير المنتخب بقول له هاتولي اعمل معاه لقاء كده، حاجات بتبسط الناس يعني. الناس تحب تطلع في التلفزيون تتكلم بتاع، فبقول له خلاص هاتولي يعني نتكلم معاه، مش عايز حد من اللعيبه النجوم مثلا يعني. فانا كنت ببقى لا بحاول ان انا ما اقولش حاجه مثلا بتحصل من الاسرار بتاعت الفرقه، مشكله حصلت الكلام ده كله لا معاهم. بقول اكيد انا خايف على شغلي وكل حاجه، لكن في الحدود اللي ما تضرش المنتخب، لان في الاخر المنتخب ده بيمثل بلدي يعني قبل اي حاجه تانية، فاكيد لازم يعني تكون مركز فيه وكده. اكيد. طيب سؤال تاني وهو يعني الماتشات لما بتروح هما بيتعاملوا معاك ان انت بريس ولا ان انت مجرد مشجع موجود؟ في الماتشات ايه يعني؟ ماتشات يعني هنفترض مثلا ماتشات الدوليه مثلا زي كاس الامم اللي اتلعبت في مصر مثلا، دوري محلي يعني وقت افريقيا. انت في افريقيا طبعا ليك لازم تكون معاك الاي دي بتاعك. من قبلها القناه مقدمه على الاي ديز بتاعتنا كلنا، ولازم يكون اسامينا موجوده في ليست معينه مع الكاف. فالموضوع كان لا يعني واضح ان بيبقى كان منظم جدا يعني. بس كاس الامم دي كانت اول بقى بطوله الواحد اللي هو ايه، تقابل لعيبه نجوم انت اول مره تشوفهم في حياتك يعني. تقابل مش عارف ايجالو في نيجيريا، تقابل جون اوبي ميكيل، اليكس ايوبي مشجع ارسنال، فكنت بقى اللي هو مش مصدق ده ايه ده اليكس ايوبي، نابي كيتا، واغلبهم عملت معاهم انترفيوز في جيان في غانا. لعيبه الجزائر كلها، رياض محرز، ماني في السنغال. عايز اقول لك ان انا حصل لي موقف مع ماني ان الفيديو ده لو طلع مش هيبقى ترند. هو الفيديو ده كارثه
بس انا من الناس في القناه دي ما ينفعش يطلع، انا شكلك مش حلو يعني. اه انا ماسك المايك بعمل يعني واقفين في الميكس زون دي، بنبقى كلنا الاعلاميين كلهم واقفين واللعيب بيعدي ويقف للي هو عايز يقف له يعني. فسبحان الله انا كنت بادئ كلمته يا رب ماني يقف، يا رب ماني يقف، وقف لي ماني. بساله السؤال فانا بقول له مش عارف ايه what do you think about your performance today against the Beninese team ولا حاجه. سالته سؤال في الاخر بقول له على تيم بنين the Beninese team، فاهم؟ مش كلمه متداوله قوي. فقول لي ايه وات، فقول له the Beninese team. فقلت له ثالث مره بنين تيم، فلسه بيبتدي يجاوب لقيت لك يعني زرمبيح من الاعلاميين بتوع السنغال وكلهم ما شاء الله هجم يعني. فانا يعني مسلوم كده. فكلهم بقى ورايا، فانا ماسك المايك عمال ايه بهز كده، فجاه حد اداني زقه جامده، رحت جاي نزل واخد الاعلانات اللي محطوطه دي ونزل قدام ماني يعني نازل مهبود على الارض هبده جدا. هو طبعا ايه اتخض، مش اتخض، هو الاعلان كان هيقع على ركبته. فجاي ناطط الكادر حتى جايبه وانا بنزل وهو بينط. طبعا عايز اقول لك ان هو ماني لو حصل له خدش احنا كنا هنقفل مدينه الانتاج الاعلامي دي كلها وندي لهم المفتاح كده، اتفضلوا يا جماعه دي تكاليف علاج يوم الاول بس كده. بس طبعا وقعت على الارض، انا كنت مستني بقى قلت ايه ماني ده نصير الغلابه يعني هياخد بايدي وبتاع. فانا بقى واقع على الارض مرمي كده وبص له، فجاه باصص لي كده ورجع مكمل على اللي بعدي ومكمل انترفيو. انا قعدت مثلا بتاع يعني انا شلته الفانتزي عندي، انا كنت طفل جدا انا بعضه كده، قلت ده بتاع بني ادم زباله. ايوه انت مش طيب. بس بعد كده خلاص بتنسى اللي حصل، بس اللي هو حسيت ممكن يكون هو في الموقف ده يعني مستعجل. لما قابلته بقى في الكاف في المسابقه الكاف اووردز اللي كانت معموله في سهل حشيش، فقلت له على الموقف ده، فانا مسلم عليه حاضني وبتاع ومصور معايا. قال لك قلت له فاكر لما انا وقعت عليك وبتاع وكان في كاس الامم يس مش عارف مسجل معايا، فحسيت خلاص سامحت بقى عدت هيك. كويس بس. طب من النجوم اللي قابلتهم مين اكتر واحد لما قابلته كنت مهزوز؟ في الاول من لعيبه مصر يعني لما قابلت حازم امام كنت مبسوط جدا، بقيت زميل حازم امام في قناه واحده، عملت له اد على فيسبوك عمل لي اكسبت، ايه ده مش مصدق نفسي، فاهم؟ كنت مش مستوعب الصدمه يعني. انما بره لما قابلت ارسن فينجر في سهل حشيش، انا عايز اقول لك اللي هو انا كنت مش مستوعب يعني هو ده بجد، ده ايه ده ارسن فينجر بجد. انا واقف معاه وبتاع وبسلم عليه وعمال بقى ايه عشان اخليه يعمل معايا يعني هبوس ايده، انا اهدي نفسي الحاجه انا مش عارف فينجر. انا عايز اقول لك لما مشيت قعدت بقول له هو لما اعتزل قلت له قعدت اعيط اكن ابويا حصل له حاجه، قعدت بقى قلت كلام اي كلام. وانا عايز اقول لك ان انا كنت بشتم في فينجر ده كميه شتيمه بس ستيل هو الجمهور ارسنال فينجر لجمهور ارسنال هو حاجه مختلفه. هو ارسنال وبعد ما مشي والدروب اللي حصل لك اقوى من الاول، فخلاك لا تحس بقيمه الراجل ده انه كان بيعمل معجزه يعني. علي لما بس وعايز اقول لك واقف معايا هيسجل خلاص انترفيو وانا مجهز بقى مقدمه ومجهز كل حاجه واسئله جامده جدا، راح جاي واحد من الاورجنايزرز المصريين ما ينفعش تبقى واقف هنا وبتاع وبليز جو وبتاع على ليا انا وامشي وبتاع وفينجر سوري وبتاع. فبعد ما الحفله خلصت قعدت لفيت بقى كل حته، كان جمال ابو علي عايز كل اللعيبه نونو جوميز بقى وباتريك مبوما ولعيبه كل الليجندز اللي كانت موجوده. ايوه اتكلمنا بقى يا جماعه في يعني ايه تبقى مراسل في اون سبورت وكده، ولو حد عنده اسئله حطها في الكومنتس زي ما قلت في الاول وبس. يعني انا مبسوط جدا شفتك يا ايمن، اتشرفت بيك، نشوفك تاني ان شاء الله. ان شاء الله. لو يعني ايمن كان بيقول لي من شويه ان هو يعني بيلعب فانتزي من زمان قوي من 2007، ممكن نبقى ننزل الناس الكود بس البريمير ليج بقى خلاص يعني يورو. بريمير ليج ما لسه كنت اقول لك يعني ان شاء الله نشوفك السنه الجايه ان شاء الله في الليج بتاع فتحي مش تحليل باذن الله. كانت عليها نار، كانت على نار السنه دي. جامده عندكم؟ طب ماشي اقول لك السكور بتاعي وهتلاقيني الناس الجامده تحدي حبيبي سيدنا سيف والله. سلام باي باي.